عندي هذا، منو يعرف هذا العجين مال شنو؟ سويته بالخاثر، يصير خاثر ويا جريش، ونحطه بالشمس. هسه اشوفكم شلون الطريقة اللي راح اسويها. هاي الطريقة راح اسويها. شوف، طبعا هاي ناخذ منها شوية ونلكلكها على اي صورة من الصور تقدرين تسوينها بهاي الشكل، بس تحطيه بالصينية كبار صغار، حتى بالشتا تطلعين من عنده 2 3 تسوي من عنده طبخة. شوفوا أنا راح أسوي كل الصينية هيجي، يعني بس هيجي تلكلكيها وتحطيها بهالشكل، يعني ما لها صورة ثانية بهالشكل. شوفوا هيجي طلعت عندي هذا الصينية، وهاي طلعت عندي من كيلوين جريش وخاطر.